السلام عليكم المشاهدين ديالي الكرام، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي دايرين مع هاد الصهودات؟ حنا مراكش تبارك الله عندنا سخون. المهم توحشتكم بزاف بزاف وجيت اليوم فيديو جديد لكم خصيصا. شكرا ثاني، تنبقى ديما كنشكر الناس اللي كتقول لي وا غبرتي غبرتي غبرتي. انا دابا ما كاين غير معكم ان شاء الله حتى نتقاداو في هذا الفيديو كلهم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد المشكل كيعانيو منه بزاف وبزاف تاع السيدات سولوني في الانستغرام، قالوا لي عافاك هضرينا على شي حاجة ديال القشرة. مشكل اللي كيعانيو منه بزاف ديال الناس اللي هو القشرة. صراحة لا سوا نساء ولا رجال. انا اليوم غنختار لي نهضر من la gamme Biocéra، نوري لكم la gamme Biocéra. كاين le shampoing وكاين le masque، غادي نهضروا عليهم بجوجهم، كل واحد اشنو هي الوظيفة ديالو في الشعر اللي معرض للقشره. Alors غنبداو ب le shampoing. Le shampoing، alors نبداو حنا مناش كتجينا هذيك القشرة. ال problème ديال القشرة كاينين جوج انواع ديال القشرة، كاينه القشرة اللي هي دهنية وكاينه القشرة اللي هي ناشفة. القشرة اللي هي دهنية كتكون لاصقه في الفروه ديال الشعر، كتكون ميدمه حتى كتبان لك راه لاصقه لك في الفروه ديال الشعر راس. وكاينه اللي هي جافة كتكون خفيفة وكطيح لينا على الحوايج، كتكون كطير لينا من الشعر ديالنا. اللي كيكون ناقصنا في le corps ديالنا كيكون ناقصنا le zinc، واحد يعني le zinc تيكون ناقصنا من le corps ديالنا. علاش بزاف تاع الناس كيقول لك le zinc وفق لهم شعرهم، قوى لهم شعرهم، نقى لهم شعرهم، طول لهم شعرهم. داكشي علاش الا كان عندنا هذاك ال vitamine zinc ما كاينش كتكون لينا القشرة في الشعر ديالنا. هاد le shampoing و le masque كيعملوا على دوك الخصائص ديال le zinc اللي احنا عندنا فيهم ال manque، كيعوضوا لينا، كينقي لينا الفروه ديال الشعر ديالتنا، كيحيد لينا هذيك القشرة. هاد la gamme c'est un traitement، يعني traitement كديريها، كاينين حتى les ampoules ديالها. دابا انا وريتكم غير le shampoing le masque، يعني غير traitement. من بعد كديري شامبوان اللي هو استعمال عادي، ما تيكونش استعمال زعما ما خصكش دائما تستعمليه، يعني وقت ما غسلتي طولي به واحد 6 شهور ولا عام، لا غير traitement واحد 3 mois على الاقل وكتحيديه صافي، كديري شي حاجة اللي كتستعمليها استعمال يومي. Alors كيف ما قلت لكم le shampoing الخصائص ديالو انه كيطهر لينا الفروه ديال الشعر، كينقي لنا الشعر من القشرة. الدور ديال الشامبوان هو nettoyage، كي nettoyer ليك الشعر ديالك، وبالخصائص ديال le zinc اللي فيه كيعاوننا اننا نتخلصوا من القشرة بشكل نهائي. كيف ما كان le zinc راه مهم لفروه الشعر، مهم للشعر، ما كيخليش القشرة، كيخلي الفروه تاع الشعر رطبه، كيخليها نقية بدون سموم، بدون يعني الحوايج اللي كيخليها تعفن لينا في الفروه ديال الشعر. Alors ندوزو le masque. شنو الدور ديال le masque؟ Le shampoing ديال l'antipelliculaire او le shampoing ضد القشرة كلهم كينشفوا الزغبه، نهضر على الزغبه. الا رطبوا لينا الفروه تاع الشعر كينشفوا لينا الزغبه، حيت باش يحيد لنا القشرة خصو ينشف الزغبه، دوك المكونات اللي فيه كتنشف لينا الزغبه. Donc كنستعنوا ب le masque، حيت le masque بحد ذاته soin يعني معالج للشعر، للزغبه، الفروه تاع الشعر. بزاف ديال les masques ما يمكنلكش ديرهم في الفروه تاع الشعر ديالك نهائيا. Le masque ديال la gamme Biocéra antipelliculaire كتستعمليه من les cuirs chevelus، يعني من les racines حتى les longueurs، كي hydrater en même temps كينقي وكيرطب، كي apaiser الفروه ديال الشعر، يعني كي apaiser لك الجلدة ديال الشعر ديالك بعد. حيت بزاف الناس كتجيهم هذيك القشرة فيها الحكة وكتبقى كيبدا تيحك حتى كنقولوا كيدبر ال cuir chevelu ديالو. هاد le masque الدور ديالو انه كي apaiser، كي hydrater، كي nettoyer، كيعطي واحد la brillance، كي واحد كيكمل الاخر. هذا pour nettoyage وحيد لينا القشرة وزولنا كاع دوك الاوساخ ودوك السموم اللي في الشعر، كيهيئ وكيبقى le masque soin. pour cheveux، كتعاودي تجي ليه اللمعان ديالو، l'hydratation ديالو، apaisant، كيبرد. هو الوحيد اللي كيتستعمل كي قلت لك من الجلده، يعني كتستعملي على الجلده، حيت كاع les masques الا استعملتيهم على الجلدة عاد كيزيدونا القشره. هذا masque anti-pelliculaire. احترموا هاد المعايير، حيت بزاف تاع الناس غادي تمشي تشد ماسك عادي، masque hydratant ولا masque argan تاع هاد la gamme، وغادي تشدو غادي تجيرو من ال cuir chevelu. لا، هادوك les masques الاخرين تيكونوا غير في الجذور، mais هاد le masque ديال ضد القشرة كيكون من les racines، pardon، كيكونوا غير في تيديروا يعني من الجدر ديال هنايا. كديريه كله هو، ومن بعد كتخليه واحد 10 دقائق وكتغسليه بالماء دافي. كيعاونك انك تزول بقايا القشرة اللي كاينه، وكيعاونك على l'hydratation واللمعان وال vitalité. vraiment زوين زوين بزاف. حتى هو فيه le zinc، حتى هاد le masque فيه le zinc، مغذي بزاف بزاف. كيف ما قلنا، le shampoing راه nettoyage، يعني كي nettoyer لك les cheveux، كيهيئ ليك شعرك باش كديري ليه le soin اللي هو الماسك. دائما شامبوان مع le masque، shampoing مع le masque، حيت بزاف الناس كتقول لك انا الشامبوان ما دار ليا والو بوحدو. دائما استعيني ب le masque، حيت le masque حتى هو soin لشعرك، كتجددي به الزغبه تاع شعرك، كيعطيك واحد la brillance، كيصحح لك الزغبه، و surtout على حساب ال problème اللي كاين في شعرك. كاين masque hydratant، كاين masque pour cheveux gras، كاين masque pour cheveux colorés. اختاري على حسب النوعية تاع المشكل اللي عندك في الشعر ديالك واستعني به، ما تخربقيش. الا ما هذا الا زعما كان شي استفسار، تواصلوا معايا في الانستغرام ديالي. كيف ما كنقول لكم، دائما تواصلوا معايا ونجاوبكم على بزاف ديال الاسئلة اللي كتكون محيره، حيت بزاف الناس كيسولوني في الانستغرام، في اليوتيوب des commentaires اللي هما طوال. دوزو الانستغرام، نقدر نجاوبكم audio ونهضر لكم على التفاصيل باش نقدروا نتفاهموا، يعني تقدروا تفهموا اشنو هو المعلومة اللي غادي نوصل لكم. Alors نتمنى انكم تكونوا تفيدتوا في هذا la vidéo ديال اليوم. la gamme Biokera anti-pelliculaire ها هي، كاين le shampoing، كاين le masque، يعني واحد جوج، عاد كاينين les ampoules. دابا انا اختاريت نهضر لكم، نبدا لكم غير بهادو، من بعد ان شاء الله غادي نهضروا على les ampoules. حتى هما عندهم خصائص بزاف، حتى هما تيعاونوا بزاف تخلص من القشرة بشكل نهائي، زوينين بزاف. دابا بداو غير ب le masque وب le shampoing، ونتمنى انني نكون فدتكم في هذا الفيديو. الناس اللي كيعانيو من القشرة لا الدهنية ولا الناشفه، هذا الفيديو مخصص لكم. شكرا لكم، الى اللقاء في فيديو اخر. ما تنساوش تدعموني ب les likes، commentaires، وابوناو معايا في القناه. الى اللقاء في فيديو اخر، سلام.